واش سمعتوا في الحلال هنا في المال هذا؟ 16 و200. 16 و200. ها. وفردوا ب 17 غير 200. يسمى تبيع 17. تبيع ب 17. البيع ب تسمى 17. تبيع الواحد ب 17. البيع ب 17. وانا السعر جملة اللي قالوا لك تاع 16. 16 و200. سعر جملة كل مع بعضها. مع بعضها. وما باتش يسموا ما وتبيع détail ب 17. 17. 17 ومش غالي كيما هكا زعما. لا، مليح، مريقل. مريقل. مريقل غير. يا أخوي، انا ما نطعن في حتى واحد. مريقل. سومه في المعقول. انا دفع عليك. هذا معاك ولا؟ لا لا، مش معايا. تسوم مش فيه انت معايا سي. برك. يساوموا يساوموا. سمتين انت؟ سمته ايه؟ قداش سمتين انت؟ انا سمت ب 17. غير 200 فضاء. للواحد. لا، للمخير. لا، المخير هذا 17 و200 غير هذا هو اللي 200. سمك فيه ب 17 200. غير 200. انت لا 17. عجبك ولا ما ديتيش ب 17. هو ما يديها، هو كيكة برك قاعد. نسلم على 200 يوم. هاو قال لك ما انا غالب اخويا، لازم هاي 17. زيد ندوروا هاي تاع هذه اللي سقسوا عليها عائلة الشعب. اظن طلبت 9 ملايين فيها. 9 ملايين. هذا 9 ملايين. طالب فيهم 9 وش سموك هذا؟ ما سمونيش بربي. ما سموكش. ما سمونيش. طالب فيهم 9 ملايين. هذا 9 ملايين. 9. هذه السلعة مربي عندك في الكراج؟ عندي في الكراج. وانا بلاصة؟ سيدي سيدي قاسي. سيدي قاسي الطرف. الطرف ولا الله الطرف. يبارك، انت اللي مربيهم بعد. انا هو اللي مربيهم، شريتهم ومربيهم أنا في الكوري تاعي. في الكوري انت مربي déjà. مربي بالكواغط، carte grise، كلش. كلش. كلش بريك. ولا خضراء ولا زرقاء. كلش كاين. قال تفرع. ها ودي يعني نهضر. هذا الكرسي تاع الطوموبيل. هيا روح حزب الكبس تاعك. هاي باله هاي باله. هاي بعت له ب هاي الله 17. يبارك، يا مبروك عليك يا أخوي. هاي تربح هاي. 16 مليون و800 الله يبارك. غير 100 و900. و900. هذاك هو. هاي يا الله خويا. يبارك، هاي يا سيدي. يبارك في عمرك. مبروك عليك، مبروك يبارك عليك. فيك ويهنيك. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. وهذا المربوح شحال عطاوك فيه خويا؟ اعطوني 10 دي نعجة. نعجة الله يبارك. عبالك بالله راه ممنوع الانثى. ها؟ كسبها سما تتربى مش تعيد هذه. الله يبارك. حتى هي calibre الله يبارك. خيرات. خيرات ربي. وش هذه ولاد جلال ولا وش من شتنا هذه؟ تاع الجلفه. لو عندهم قريب. الله يبارك. مش بيك اخويا. قد ايه خويا؟ عطانا فيه 19 ونص. صح، وانتم شحال طالبين على دوروا وجهوا جاي دوروا. شوف شوف، ها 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 ها. الله يبارك. واش فمو هذا؟ سداس سداس، ها. هذا سداس. ها وسداس ها. وانت اخويا واش تقول في الاسعار؟ يعني احنا في السوق تاع البارده، واش تقول في الاسعار؟ اسعار. ما قال شوف، يا حليلو يا حليلو زولي. راه شفت الراجل. هاني جاي الراجل زين. كيما هذا شحال يدير هذا؟ وين هذا؟ ها. هذا عطاونا فيه 18 ونص. 18 ونص هذا. عطاونا فيه 18 ونص وطلبنا 22 الى شاف ربي. شحال طالبين شحال؟ شحال طالبين شحال؟ 22. 22 الله يبارك. ها. بس سلعه ما شاء الله تاع أو باتنا. شوف بعينيه. احنا رانا جينا من باتنا. من باتنا موال انتم مالين. مالين الغنم تاع الغنم تاعنا، ماناش شاريين ولا سمساره ولا. انتم اللي تشتلوها الشتله هذه. لا، هذه تاع الغنم تاعنا. وين بلاصة بالضبط في باتنا؟ في باتنا في عين جاسر، بلديه الحاسي. عين جاسر. ايوه. الله يبارك الله المال يبارك. هاك تشوف فيه خيرات ربي. سما ال prix هنا منين يبدا خويا منين؟ شوف، كاين اللي عطاونا 11 ونص. وانا متاع 11. هم مرة هاي ورا. اللي من هي هذوك. السلعة اللي من هي. ما نجموش نقطعوا لها. ايوه. وهذا وهنا بكل- الخشينه عطاو لي فيها 16 ونص، 18 ونص، 19. وانا متاع 16 ونص متى هذا 22 قلت لي. هاو عطاو لي فيها وهذا اللي 14 ونص. بحذا وهذا اللي بحذا. هاو عطاو لي فيها 14 ونص. هذا 14 ونص. شوف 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 الصفا، شوف، اتفرج اتفرج. قد عطاو قد؟ هذا عطاو لي فيها 14 ونص. 14 ونص. شوف. وهذا وش عام عنده وش هي؟ هذا عنده 3 سنين. 3 سنين. هذا وش سداس. تقولوا له وش تسداس هذا وسداس؟ ايوه. هذا هذا سداس. سداس وهذا ارباع، ها وهذا ارباع. يسمى اربعة صغير على سداس ولا؟ هاي باينة هي. هذا صغير على الاخر الله هو يبارك. شوف يمشي خروف. ومن بعد يولي ثني. ومن بعد يولي رباع، ومن بعد يولي سداس. ومن بعد يولي جامل، ومن بعد يعري، ومن بعد يولي يطيح، يولي شارف. هذا كل ما يتكلس. فهمتني؟ ايوا. هذا من الله يبارك، سما قد هذا العمر تاعهم منين؟ هذو يكونوا في 3 سنين، عامين، 4 سنين، كيما هذاك اللي عند الطفل، هذاك سداس هذاك. هذاك سداس، قد سداس سما؟ هذاك درنا له 22. قد العمر تاعو قد؟ هو سداس، عنده 3 سنين. هذا كبير وسي، الله يبارك، قد هذا؟ وينه فرطاس هذا؟ هذا عطاوني فيها عصام، هذا قداه؟ الله يبارك. هذا عطاونا فيه 16 ونص. الله يبارك، دس. ها شوف السلعه، ها. باهي. ها ماهوش جامل، سداس برك. عري عري برك. ها. راح تخلي الجمال. مو ها ها. جمل. جامل. خلاص ما ولا تقول تمام. كيما هاك جامل ها. خلي زي جمل. جامل هذا. كيما هذا شحال طالبين على ربي فيه؟ عصام، هذا قداش سمته هذا؟ 17 ونص. سما عطاوكم 16 وانتم طالبين 17. أيوة هذيك، هذاك قداه 19. هذاك 19. شوف هذا، ربي يبارك، شوف. الله يبارك. شوف، ربي يبارك، شوف شوف، خير كبير، اصبر.